ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الاضحى. فيلم النهارده عن جو، اذكى رجل في العالم. جو لما جاوب على سؤال انتخبوه عشان يكون رئيس للولايات المتحده، واتضح ان السؤال فيه خنزيرين اتخانقوا سوا، مين اللي فاز في النهايه؟ جو جاوب الخنزير الفايز. الحاضرين اتفاجئوا لانه اول واحد قال الاجابه الصحيحه. اتضح ان الذكاء البشري بقى منخفض جدا في العالم، لان الاشخاص اللي معدل الذكاء عندهم عالي مش عايزين ينجبوا اطفال، والاشخاص اللي معدل الذكاء عندهم منخفض بياكلوا كتير وبيخلفوا اكتر واكتر. مع مرور الوقت مستويات الذكاء البشري بتنخفض بسرعه، وعلشان يحافظوا على جينات الذكاء البشري وهو انهم يختاروا راجل وست معدل ذكائهم مرتفع ويدخلوهم في فتره ثبات، واختاروا جو وريتا. وبعد انخفاض الذكاء البشري اختاروهم عشان ينقذوا العالم. من المفروض ان فتره الثبات تكون 10 سنين، لان دي خطه سريه القائد بس هو اللي كان يعرف عنها، لكن القائد ده جاله مرض الزهايمر ونسي الموضوع تماما. يا نهار ازرق. بعد فتره تمت ازاله المختبر، وجو وريتا فضلوا في الثبات، وصناديق الثبات اللي كان فيها جو وريتا اترموا في الزباله. وبعد مرور 500 سنه التعداد البشري كان بيزيد بسرعه، معدل الذكاء بينخفض جدا، مقبل النفايات بقى جبل من القمامه. في اليوم ده جت عربيه القمامه لما كب وهي بتنزل اخر كميه من الزباله، بقت زي القشه اللي قسمت ظهر البعير وانهار الجبل كله، وعملت موجه من القمامه اجتاحت المدينه كلها، واخترق صندوق الثبات بتاع جو بيت فريتو، وقفل صندوق الثبات فتح، وفريتو كان بيتفرج على التلفزيون وبيتعلم ان 1 زائد 1 بيساوي 3، وجو قطعه قال له 1 زائد 1 بيساوي 2. قام وهو متنرفز ورماه بره، وجو كان مرتبك جدا وشاف مجموعه من الناس جنب كومه من الزباله، مشي ناحيتهم وسلم عليهم وقال لهم اتغديتوا؟ قال له اكلت اللي اكلته، انت مالك؟ مشي بسرعه. جو بيعتقد انهم كلهم اغبياء، وشاف مستشفى وكان عايز يكشف على نفسه، لقى اسم المستشفى ملول، استغرب جدا. ولما دخل المستشفى كان شكلها كانها لعبه، وطريقه الكشف خلته مذهول. بيبص للمريض بعدين بيضغط على ايقونه. جو واقف في صف الكشف البدني، والدكتور كان معاه 3 قضبان حديد، واحد للاذن وواحد للفم وواحد للمؤخره. بعد ما جو خلص بعدها الدكتور حس ان الطريقه غلط، وشد القضبان بسرعه من فم جو، وهيعيد الكشف من الاول، فقط حط واحده في المؤخره وواحده في الفم، وده خلى جو يتجمد. بعدها راح عند الحوض لقى اللي بينزل مشروب لونه اخضر. في الوقت ده شاف في المجله انه في سنه 2505 وانه نام لمده 500 سنه. طلع من المستشفى وراح قدام آلة البيع. ظهر شخصين فجاه، الراجل ده شكله مش تمام. انا شخص كويس، تمام، انا هقبض عليه. قبض عليه فعلا. بالشكل ده جو راح للمحكمة عشان يحكموا عليه، لكن معدل ذكاء القاضي الحالي منخفض جدا، والمحكمة أجرت محامي جو. ما كانش شخص غريب، كان فريتو ما كانش بس مش بيدافع عن جو، لا كان بيقنعهم انه مظلم. الكل كان بيضحك، ما كانش عارف يتكلم فعلا. وفي النهاية حكم عليه بالسجن لمدة 10000 سنة. جو نام 500 سنة، وبعد ما صحي اكتشف ان الأرض اتغيرت، الأبراج وقعت وبيربطوهم ببعض عشان تثبت، والكباري وقعت، وفي عربيات متكومة فوق بعض، وأصلا كل الناس في العالم ده باستثناء جو اتحولوا لأغبياء، وهو دخل السجن بسبب الأغبياء دول، وحكم عليه ب10000 سنة. ولما دخل السجن طلب منه انه يؤدي اختبار ذكاء، وكان سؤال الامتحان في خنزيرين اتخانقوا سوا، مين اللي فاز في النهاية؟ قعد يفكر قبل ما يجاوب وقال لهم الخنزير اللي فاز. الإجابة صحيحة، وبعد ما عرف انه الوحيد اللي جاوب صح كان ليه رد فعل. لو كل اللي موجودين في العالم دلوقتي أغبياء، فهو عنده حل اللي هرب من السجن. راح للحارس وقال له اخي انت نسيت النهارده ميعاد خروجي من السجن؟ والحارس صدقه طبعا وسابه يخرج من السجن. خرج يجري من بوابه، وبعدها الحارس قال ان في واحد هرب من السجن. بعد ما وصل لبيت فريتو وقال له اسمع كلامي كويس والا بكره هتموت. فريتو خاف وعيط. جو عرف ان في آلة زمن واحده في العالم. بسرعه جدا اخد فريتو وراح يدور عليها، كان عايز يستخدم آلة الزمن ويرجع للعالم بتاع الناس الطبيعيين. وفي الطريق قابل ريتا اللي كانت نايمه زيه لسنين طويله، وعلشان جو هرب من السجن كانت الشرطه بتطارده. كانت العربيه متدمره وبتمشي ببطء، علشان كده قرروا انهم ينزلوا ويهربوا. واول ما نزلوا من العربيه ومشوا شويه الشرطه اتلمت على العربيه وقعدوا يضربوا عليها نار لغايه لما فرقعت، وحاولوا يهربوا بسرعه، بس جو اتقبض عليه تاني. والمره دي ما راحش السجن، راح للقصر الرئاسي. في الاصل كانت اجابه جو على سؤال الخنزيرين جذبت انتباه رئيس الجمهوريه بذكائه الخارق، وهناك قابل موظفين المناصب العليا. الطفل ده كان وزير الطاقه، والبنت دي كانت وزيره العدل، والراجل السمين وزير الدفاع، والاصلع ده كان وزير التعليم، والملاكم ده بطل ورئيس الجمهوريه. اول لما شاف جو حس انه خارق الذكاء، وعلشان كده مسكه منصب وزير الداخليه، وعمل مؤتمر وطني وقال للكل ان جو هيكفر عن اخطائه بخدمات كويسه كتير، وهيحل مشكله المحاصيل اللي مش بتنمو. وفي ظل هتاف الكل اضطر انه يوافق. بعدها طلب من فريتو انه يرسم له خريطه بمكان الاله، ولما راحوا عشان يفحصوا مشكله المحاصيل اللي مش بتنمو جو استغل منصبه وخلاهم يجيبوا ريتا، وكانوا بيحاولوا يهربوا. ووصل لتحت الشجره وفتح الخريطه وبص فيها واتقبض عليهم ورجعوا ومشوا من الارض الزراعيه. جو اكتشف
فجأة ان الناس بتستخدم المشروبات عشان تروي بقى المحاصيل الزراعية. الناس في العالم ده اغبياء جدا، ازاي يستخدموا المشروبات في روي المحاصيل؟ علشان كده المحاصيل مش بتنمو. بس اللوم مش عليهم، اللوم على تجار المشروبات عظماء الضمير. احتكروا مصانع معالجة المية وضللوا مفهوم الناس عن المية، اقنعوهم انها بتستخدم في الحمام بس، وبقت المشروبات بديلة عن المية. حتى حديثي الولادة بيشربوهم المشروبات دي. جو بذل اقصى ما عنده عشان يفهمهم ان المحاصيل بتتروي بالمية، لكن الاتنين دول اللي ما عندهمش ذرة ذكاء سخروا منه. بعد كام ساعة راح جو الارض وقال لهم انه يقدر يكلم الارض. الارض قالت انها هتموت من العطش وعايزة مية. الكل صدقوا. من ساعتها ابتدوا يرووا الارض بمية بدل من المشروبات. لكن لسوء الحظ، علشان الارض فضلت بور لوقت طويل، بعد ما عدى فترة محصول ما ظهرش في الارض. لان جو تسبب في انخفاض مبيعات المشروبات وعطل ناس كتير، اعتقد الناس ان جو مخادع وعشان كده دخلوه السجن. المرة دي متهم بانه تسبب في مشكلة كبيرة. في الوقت ده ربطوا رجله بصخرة كبيرة، وعلشان ينال عقابه دخلوه ساحة القتال. وفي الساحة دي هيهاجم 3 آلات ميكا، ولو انتصر عليهم هينال حريته. وكل اللي قدموه لجو عربية صغيرة وفوقها صخرة كبيرة. وازاي يا ترى هيقدر يفوز كده؟ ولان سواق آلة منهم كان غبي ودخل في سور، اتبقى آلتين بس. ولكن برضه فرصة ان يفوز جو تقريبا معدومة. ومن ناحية تانية اكتشفت ريتا الارض اللي اتروت بالمية طلعت محصول، علشان كده جريت على ساحة القتال. وهي في الطريق شافت الزرع ظهر في كل حتة. في ساحة القتال ابتدت الآلات تهاجمه. جو خايف جدا، الناس اللي في الساحة نفسهم يموت بسرعة. لكن ذكاء جو خلاه يستغل الصخرة ويخرج من العربية. ساب العربية زي الطعم للآلات، وخبطوا الآلتين في بعض. اتوقف ضحك الجمهور وانتصر جو. لكن من ورا السور ظهر واحد ورمى قنابل ناحية جو، وتحمس الجمهور تاني. ووصلت ريتا في الوقت ده ودفعت فلوس للمصور، وخدته يصور المحاصيل اللي ظهرت علشان يعرضها على شاشة العرض للرئيس. وبسرعة راح المصور هو وفريته الأرض. اتفاجئوا بالمحاصيل لدرجة انهم نسيوا جايين ليه. بعدها اتشجروا وضرب فريته المصور بالبوكس وطير الكاميرا، ووقعت قدام نبات. ظهر النبات على شاشة العرض، والناس انبهروا لما شافوه وعرفوا انهم ظلموا جو. وخلاص جو كان على وشك الموت، وانقذوا الرئيس بسرعة وأعلن براءته. تاني يوم ركب جو آلة الزمن، ولكن اكتشف انها مجرد لعبة. ازاي يعني هيكون في آلة زمن في مكان كله أغبياء؟ ومعرفش يرجع للماضي، وقدر انه يبقى رئيس. واتجوز هو وريتا وخلف 3 أطفال، كانوا أذكى 3 أطفال في العالم. ووجودهم هيغير مصير المستقبل. وينتهي الفيلم. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وشير كتير. مع السلامة.